السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم مرة أخرى مروان وسيل في حلقة جديدة. هذه الحلقة حلقة استثنائية لأن شي حاجة مهمة مهمة بزاف. الناس اللي دافعين العقود الموسمية ديال السنة اللي فات أو هاد السنة هذه اللي كينتظروا إن شاء الله تخرج لهم النولة وسطى باش يمكن لهم يحصلوا على الفيزا باش يلتحقوا بديال إيطاليا. هذا الموضوع هذا البارح واحد الصديق الله يذكره بخير، الاسم ديالو جلال، كان تعرفت معاه من خلال القناة ديالي، كان راسلني في القناة ديالي ودخل الفيسبوك، ولات بيناتنا علاقة ديال صداقة واستشارة، كيستشيرني بزاف ديال الحوايج. البارح اتصل بيا قال لي راه واحد الخبر مهم بزاف، وهو اللي اقترح عليا انني نديرو في اليوتيوب باش تعمم الافاده ويكونوا كاع الناس اللي دافعين لهذه العقود الموسميه يكونوا على بال على هذا الموضوع، لانه موضوع مهم. ومحال شي واحد من صحاب القنوات طرق ليه، ومحال يمكن عرفه. هذا الاخ هذا قال لي راه واحد الاخ اخر اللي عطاني النمره ديالو، اتصلت به البارح شخصيا، يعني اتصلت به هو في المغرب، اتصلت به وعرفت اشنو اللي كاين. انه قال لي هذا الاخ جلال قال لي بان فاش كيخرجوا العقود هذه العقود الموسميه فاش كتخرج ديك النوله وسطى، فاش الواحد كيمشي يدفعها في القنصليه ديال كازا ولا ديال الرباط، ما بقاش هذاك الشيء، هذاك النظام القديم هذاك العادي، بانه صافي كتدفع الاوراق اللي لازم عليك وكيخرجوا لك الفيزا. لا، انه ولا بحال الاوتروتيان او الكولوكيو كما كيقولوا هنا بالايطاليه، او بحال قلتي اختبار بسيط بسيط، كيكون اختبار نفسي واختبار في شي اسئله في الدومين ديال على حسب الكونطرا اللي جات للسيد، وكيبقاو معاه تما كيسولوه. المهم هادشي باش خبرني الاخ الصديق هذا، وعطاني النمره ديال السيد اللي وقع ليه هادشي. انا قمت بالاتصال، والله شهد عليا، قمت بالاتصال لهذا السيد هذا وشرح لي، بقينا كنهضروا مده وشرح لي هذاك الشيء بالتفاصيل. لذا قلت انا ندير هذه الحلقه هذه باش يكونوا الناس على بال اللي كيسينوا تخرج لهم النولا وسطى ديال العقود الموسميه. هذا الاخ هذا دفع عليه واحد صاحبه من العائله، عنده سميتو بحال عنده كوبراتيفه هنا فلاحيه، دفع عليه على اساس الفلاحه. وهذا الاخ هذا اللي خرجت ليه الفيزا، خرجت ليه النولا وسطى في شهر، في 27، قال لي 27 شهر جوج خرجت ليه. يعني السيد فرح، قال يعني نص الطريق حيدتها، بقى لي النص اخر انني ندفع الفيزا ان شاء الله تخرج ليا ونتوكل على الله، يتوكل على الله يجي هنا لايطاليا. ولكن كيتفاجئ بان فاش دفع سميتو الاوراق مع انه لا وصل للقنصليه ديال كازا، كيتفاجئ ان القنصليه كتصل به على واحد الموعد خاصو يجي ضروري. ما هو ما كانش عارف يعني، ولكن بنادم كان بحال كان حاس، واصلا هذيك الكونطرا فلاحيه الدومين ديالو هو حتى هو كيعرف، يعني عارف الدومين ديال الفلاحه وعارف بزاف ديال الحوايج، يعني بنادم كان مستعد. المهم قال لك فاش مشيت لقيت واحد الاخوان حتى هما نفس الشيء، عيطوا لهم في التليفون على هذاك الرونديفو. قال لك مشينا وصلنا تماك مع 6 ديال الصباح، ما دوزونا حتى ل 6 ديال العشيه، يعني دوزوا عباد الله عاد دخلوهم هما. قال لك واحد الصاله فيها مكتب، فيها وحده مسؤوله ايطاليه تابعه للقنصليه، وعيطوا لهم ماشي في سميتو في هذاك تي ال اس كونتاكت، يعني ذاك المركز ديال اللي صغير، لا القنصليه الايطاليه الكبيره اللي كاينه في كازا. قال لك دخلونا لهذيك، يعني دخلوا واحد الاخت 10 دقائق خرجات. الاخ الاخر واحد السيد هو قال لك شي ثلث ساعه خرج في حاله. قال لك دخلت انا، يعني نصور لكم المشهد كيف داير باش يكون بنادم على بال. قال لي كاين هذيك المسؤوله، واش نائبه القنصل ولا مهم مسؤوله ايطاليه، جالسه في المكتب، حداها طبيبه نفسانيه شاده واحد دفتر وستيلو،
زائد ترجمان واحد السيده هي اللي كترجم بين هذيك المسؤوله الايطاليه والشخص المعني. قال لك بداو بالاسم وفهمتيني يعني المعلومات الشخصيه. سولوا على الكونترا ديالاش يعني. هو جاوبهم اللي انا عارف الكونترا ديالاش وسميتوها، جاوبهم يعني بطريقه تلقائيه لان الدومين ديالو. ولكن هذيك المسؤوله بقات عليه في شي اسئله يعني، باش شي اسئله اللي يعني الواحد كيقول واش غادي انا بغيت نمشي نضرب تماره ولا سميتوها. سولاتو كما قلت لكم على الكونترا ديالاش، قال لها فلاحيه. بدات كتسولو امتى الموسم ديال زراعه اللوبيا، زراعه الجلبانه، امتى الموسم ديال زراعه الزيتون. يعني اسئله باش تعرفوا واش فعلا انه جاي باغي يخدم في الفلاحه او دايرها عطريق ولا بزاف ديال الحوايج. زيد عليها سميتو سولاتو واش هو اللي خدام في العائله ديالو. دخلت لي في مسائل شخصيه يعني بزاف ديال سميتو باش يتفافى هكا ولا هكاها، باش يتم الرفض ديالو. وقال لك انا يعني كما كنقولوا على القرص، كما كتقول لي السؤال كنجاوبها. لدرجه انه قالت ليه انت، حيت ترجمات ليه هذيك السيده، قالت ليه انت خطير، جاي مستعد لهذا الشيء، بحال كان في راسك يعني هذا الشيء غادي يكون جاي انت خطير. انت خطير يعني مستعد لهذا الشيء، حافظ مزيان. قال لي اودي انت كتسوليني انا كنجاوبك، يعني اش بغيتي ما نجاوبكش نتسمى يعني ما عارفش كما درت سميتوها. المهم بقات عليه بالاسئله. قال لك جايه شي ساعه وانا في هذاك لوتروتيان، سؤال من هنا سؤال من لهي، اشنو غدير. وقالت ليه لدرجات قالت ليه غادي نسولك واحد السؤال جاوبني سور بلاص، ما تبقاش يعني تفكر. الكونترا فاش غادي، الفيزا فاش غتخرج لك، امتى غادي توفى. فهمتيني. هو قال لك انا ديجا انا عارفه سميتوها. قال لي غادي توفى لي يعني حسب 9 شهور، من شهر 4 تقريبا حتى شهر واحد. قال لي غتوفى لي نهار مع 12 شهر واحد. بقات يعني قال لك جاوبتها سير بلاص، بقات هكا تشوف فيا وقالت ليه واش غادي تبقى يعني غتبقى حتى توفى لك الكونترا ولا غتمشي قبل. لدرجه عاوتاني قالت ليه ياك عندكم الزيتون في المغرب في شهر 11 وشكون غادي يقابل. فهمتيني، ياك قلتي عندنا الزيتون عندنا سميتو، شكون غيقابل لك هذاك. قال لي لا، راه كاين واحد السيد هو اللي غادي يتكلف بلاصتي. قالت لي لا انا كنعرفك انت، فهمتيني، انا ما تهضرليش على ناس شي شخص اخر. قال لي الا ما كانش هذاك السيد انا غادي نضطر ننزل في شهر 11. يعني قال لي كما كيقولوا هي كيشدوا من هنا كيهرب لها من جهه اخرى. قال لك يعني انا جاوبت بتلقائيه، فهمتيني، ما نيتي والو. يعني هذاك الشيء اللي كاين اللي كنعرف ليه هو هذا السيد هذا يعني في الدومين ديال الفلاحه، نيت خدم في اكادير، حتى هو من جهه ديال، هو من بني ملال، الاب ديالو تا هو في هذاك الشيء ديال الفلاحه. ولكن واخا هكاك هذيك المسؤوله ما اقتنعاش بهذاك الشيء. هذاك الشيء كتبوه باليد، كاع دوك الاسئله والاجوبه كتبوه باليد في الاخر في السلا. وقالت لي شكرا ما شكرا، صنع الاقوال ديالو. وقالت لي سير حتى ارسلوا لك الرد. قال لك من بعد 3 ايام اتصلوا بيا قالوا لي سميتو جيت تاخذ الباسبور ديالك. قال لك على اساس انني مستعد. يعني صافي الحمد لله راه غناخذ الفيزا وسميتوها ديك الفيزا الفلاحيه فيها 9 اشهر. الا انه كيتفاجئ مسكين بانه رافضوا ليه الفيزا، ريفيوز. قال لك ترفضت ليه بدون ما يقولوا لي اشنا هو سميتو. لا يا ربي، بسبب انه قالوا ليه انت ما بك لا فلاحه لا والو، هاد الكونترا دايره عطريق وانت جاي حافظ هذاك الشيء اصلا من الديبار. انت داير عطريق غادي توصل تماك وغادي تمشي لبلاصه اخرى. انا ما فهمتش انا يعني علاش فاتحين هذا القانون هذا. منين غادي تبقاو نتوما تحكروا على عباد الله. وسولاتو واش شريتي الكونترا. قال لها لا رانا السيد فهمتي كنعرفو محتاجني للخدمه. سولاتو على واش شرا الكونترا بالفلوس، واش دخل لك شي واحد، واش باش عرفتي حتى هذا السيد وكا. المهم بزاف ديال الحوايج اللي قال لك انا ما عرفتش راسي واش جاي ناخذ الفيزا ديالي ولا جاي لشي حاجه سميتو يعني شي حاجه اللي اجباريه كما كيديروها في قنصليات اخرين ديال الولايات المتحده ولا ديال انجلترا، يعني الدول العظمى.
قال لك يعني واحد لوتروتيان بحال لا دخل التجنيد الاجباري. مسكين دابا راه سميتو يعني ترفضات ليه الفيزا، وقال لي حتى هو يعني نقولها للناس، نوضح ليهم ونخبر الناس بما اني عندي قناه وعندي المهم واحد 2700 ديال سميتوها، يعني 2700 لا بنادم بارطاجا هذا الفيديو هذا باش تكون على علم. يعني حذاري من الخوت انه شي واحد يجي فيزا فلاحيه ويقول لي انا راه تابع في الدومين ديال الفلاحه ولا من هناها. يعني يقرا بنادم، يقرا هذيك النولا وسطى عليه جاياش من دومين، واش سياحه، واش فندقه، واش ريستورون، واش فلاحه، واش لان راه ولاو كيحكروا. قال لك حنا مع شحال من كان واحد شي جوج الناس اللي تقبلوا ليهم هاد الفيزات هادو، جوج الناس. وقال لك خصوصا الناس اللي مزوجه هما اللي قبلوا ليهم، واحد جوج الناس قال لك مزوجين قبلوا ليهم، حنا منهم هذيك البنت وهذاك الدري، وقال لك وحدين اخرين ما قبلوش ليهم. المهم انا ما على الرسول الا البلاغ. هاد الشيء راه خبر اكيد، يعني ماشي جاني، ماشي خرجته من راسي انا. اقسم لكم يمينا اتصلت بالسيد اللي وقع عليه هذا الشيء ها، وسيد انسان واعي وعارف شنو كيقول واش كيدير، وفهمتي واثق في راسو في الدومين ديالو هذاك الشيء ديال الفلاحه. وفضوا ليه. انا نتمنى الله يسهل على الجميع، يديروا اتونسيون، يعرفوا اشنو كيقولوا الا عيطوا لهم هاد لوتروتيان، يعرفوا شنو كيقولوا واشنو اللي يتابعهم. ايطاليا راه كما قالت واحد السيده في واحد ما بقيتش عاقل، في واحد التدخل في الفيسبوك قالت لهم تقريبا هاد سالفيني ولا عنده البرا دروا شي مغربي ولا كيقول لي جميع هذوك النقاط وهذوك الثغرات اللي عارفينها المغاربه. يعني القانون الايطالي تبدل جذريا، لان ما كانش هاد الشيء ها في سميتو في الكونترات الموسميه. كان صافي الواحد كيدفع كتخرج ليه سميتو صافي كتخرج ليه الفيزا، كيتوكل على الله ويشوف شنو اللي تابعو. دابا ولاو كيحكروا. وبين قوسين هذا السيد هذا راه كان دافع في 2018، وخرجت ليه الكونطرا في الاخر ديال 2000 في شهر 12 2018 ولا في الاول ديال 2019. يعني باش نكونوا على باش نكونوا واضحين. يعني حتى الناس اللي دافعين في 2018 ما يأسوش، راه بحال تخرج ليهم، ولكن تابعهم هذه القضيه ديال. نتمنى انها ما تكونش معمه. واش كيختاروا يعني ماشي على الجميع، كيختاروا فئات ولا سميتوها ولا داك الشيء يعني قانون جديد. هذا الشيء اللي كاين الخوت. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه هذه، والحاضر يعلم الغيب. بارطاجيو هذا الفيديو هذا، بارطاجيو، لان راه مساله خطيره. علاش؟ انا كنعرف هذاك الاحساس ديال دوك الناس مساكن اللي كيكون دافع ومتاكد انه تخرج ليه هذيك النوله وسطى، وفاش كتخرج النوله وسطى هذيك الفرحه ديالو والمخ ديالو والعقل ديالو صافي كيمشي اوروبا. انا بقات ليها خطوه ديال القنصليه وتخرج لي الفيزا ان شاء الله انا اوروبا، وفي الاخر كتضرب لي كلشي في الزيرو كما وقع لهذا السيد مسكين. قال لك صافي يأست، لان راه جايه 14 فيزا ولا كونطرا ندفع وحتى وحده ما يسر ليهاش الله. انا البارح صبرته قلت ليه شوف عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يعني هو قال غادي يحاول، لان النوله وسطى فاش كتخرج كتكون فيها 6 شهور ديال مده الصلاحيه. قال لك دفعتها دابا رفضوها ليا. قال لك من هنا واحد الشهر ولا 3 شهور نعاود ندفع عاوتاني، ولكن كما قلت لي انا راه هذاك الشيء هو تسجل في الكمبيوتر غادي يطلع هذاك الرفض. قلت ليه نصيحه بين قوسين يحاول بان هذاك السيد اللي دافع عليه تماك في ايطاليا هو اللي حكر عليهم، يقول لهم هذاك السيد انا راه محتاجه، هو راه الدومين ديالو ديال الفلاحه انا محتاجه هنا، خاص هو اللي يوقف عليه هنا من ايطاليا. والله المستعان. هادشي اللي كاين الخوت. نتمنى نكون فدتكم في هذه الحلقه هذه ونكون ما طولتش عليكم. حتى الحلقه الجايه ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم. ما تنساوش كيف ديما لايك وبارطاجيو هذا الفيديو هذا، وشاركوا في القناه ديالي. بلا بكم ما كنسوا والو. خليت لكم الراحه. السلام عليكم.